والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يؤمنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات والأرض من الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون وآمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله فقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا اللهم اصرف عنا سوء بما شئت وكيف شئت إنك على كل شيء قادر اللهم اصرف عنا سوء بما شئت وكيف شئت إنك على كل شيء قادر اللهم اصرف عنا سوء بما شئت وكيف شئت إنك على كل شيء قدير رحمتك وبركاتك وسيدنا محمد من غير تقوى قوة السحر والقوم وتفضل فيها إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل أفضل صلاة على سيدنا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم عدد معلوماتك من كلمة ورفعتك بقدرك اللهم صل أفضل صلاة على سيدنا شمشير الرحمن سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم عدد معلوماتك من كلمة ورفعتك بقدرك اللهم صل أفضل صلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم عدد من بمدد كلمة قبل ما تقدم وسلم ورضيت عنه وسلم أصحاب رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل ما مولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله
سلام سلمنا والمسلمين
والمسلمين يا سلام سلمنا والمسلمين يا سلام سلمنا والمسلمين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وبارك وسلم اجمعين سيدنا الفاتحة
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.